أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان.
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلال يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان بسم الله الرحمن الرحيم يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع
يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم يا رحيم يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم يا رحيم يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع يا رحيم جل جلاله صل وسلم على النبي الوريع